ايش ذا ياسمين؟ بيتزا. يا سلام، سلام على اغراض أنا الأطفال. أنا اللي بزينه والماما انت تزينين بيتزا الحالات. بابا سمي يا روح بابا آه، سمي. خل نسوي بيتزا. بس ما عرف، تعرفين انتي؟ ايه؟ لا خاف نخربه. لا نعرف. اكيد نعرف. ايه؟ والله ياسمين هذه الطاولة جاهزة، نبي نزين البيتزا. وش أول شيء نحتاجه بالبيتزا؟ عجينة. وين العجينة طيب؟ ماما الحين تجيبها. لا قومي أنت جيبها، يلا بسرعة. كفو. والله ياسمين تأخرنا، وين العجينة؟ هذا هي. يا سلام، هذه عجينة البيتزا. باقي أغراض ثانية، وش باقي؟ كاتشب يا سلام. عجينة وزيتون. سلام عليك. وهذا وش ذا؟ بصل أيوة. صوص وصوص وزيتون. جبن هذا. وجبن ذا وجبن مسطع وشطة مسطع. شطة مسطع؟ وش ذي شطة مسطع؟ الشرابة. يلا نبدأ. ايه؟ يلا. يا سلام عليك، خليها قوة، خليها مدورة. فنانة. سلام عليك. أساعد؟ ايه؟ يلا. يلا ياسمين تعاون عليها. ايه؟ يلا أول شيء أيوه نفلها كذا، نخليها مدورة على قد الصحن هذا. شوي. بعد ما نفله وش نحط؟ شطة. خلاص ياسمين الحين قضت، وش نحط؟ صلصة أحمر. ايوه الطماط الاحمر. يلا حطي هنا عشان ما ينكب. يلا خذها. ايوه يا سلام عليك، حطي ثانيه. واو كثير. خلنا نفله الحين. نقول كذا. لا ما يفل. هلا نفله كذا عشان يطلع طعيم. يلا قولي يا سلام. ها تبي تطلع لذيذة؟ ايه؟ بس يكفي. حط قربي عشان ما ينكب. ايوه حلو. يا سلام بس يكفي. لا ما خلص. خلاص يكفي. يلا فليه. لا ادهنه انا أدهنه. ولا انت تعرفين؟ أنا أعرف. يلا. يا سلام. هو حار. كفو. بس بركة. يلا الحين وش نزين؟ زيتون. ايوه تبي نزين زي الطباخ التركي كذا. ايه؟ يلا. يا سلام عليك. حلو كذا ها ياسمين كذا ها. شوفين ها. يلا حطي بصل كذا. يلا. ايوه شكله ياسمين تطلع لذيذة. اي والله. اخر الزبادي. مو بزبادي، باقي شيء واحد نحطه وتضبط. وش هو؟ هذا الجبن المبشور. خلي اول تصب قبل تحطينه. قولي كذا.
ها كذا كذا ها كذا. ها ايوه يا سلام عليك كذا. ها. ايوه يلا سوي. يلا. هذه حقت الفنانين ياسمين الحركة. لا ساح الجبن تطلع لذيذة. طبخناها حطيناها بالفرن. جعت ياسمين من الحين اشتهيتها. جعتي؟ ايه بكرة راح ناكله. مع الفطور؟ ايه. اي خلاص. لا باقي بعد كاتشب. لا ما حاطين كاتشب. يا تبي شوي زيتون، خلنا نحط زيتون زيادة. يلا. يا سلام. نحط بصل معه. نحط بصل. ايه. يلا. يا سلام. صارت مليانة حشوة. باقي شوية. خلاص. حط الجبن شوي عشان نحطه بالفرن. يلا. حركة الفنانين الجبن. وشلون؟ نسوي حركة الفنانين؟ كذا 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 ها. نزلك وعس شوي. لا ضبطي. ايوه. يا سلام. اخر واحدة كذا. حط. خلاص اخر شيء. يا سلام. شوف ايش صارت. صارت تهبل. يلا نقول نحطها بالفرن. واو قاضت البيتزا. نقوم نحطها بالفرن. ايه. يلا يلا. بالفرن. ايه. يلا. يا سلام عليك فنانة فنانة. لا لا هنا هنا هنا. يلا نحتريه ربع ساعة ثلث ساعة لما يقضي. هلا ياسمين، جاهزة لك للبيتزا اللي طبخناها أمس؟ ايه. يا سلام. انا امس زينتها لحالي. يعني أنا ما ساعدتك؟ لا. أكيد. ايه. أوه هذه البيتزا. يلا ياسمين كليه وعلمينا وش رايك بالطعم حقها. يا سلام. شوي شوي لا تكبرين اللقمة تغصين. حلوة. ايه. طيب انا بذوق. لا. خلي باخذ هاي صغيرة. هذا واو كبيرة. يا سلام طعمه حلو. وش نقول ياسمين بنهاية المقطع؟ لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة.